ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. يقول سبحانه وتعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، أي لا تشركوا بالله في الأرض ولا تعصوه فيها، لأن ذلك هو الفساد الكبير. الله سبحانه وتعالى قال بعد إصلاحها، أي أن الله سبحانه وتعالى أصلح لكم الأرض لطاعته وهيأ لكم الأسباب، أي أسباب الطاعة، فلا تفسدوها ولا تضيعوها. لقد بعث الله لكم رسلا ودعاة يدعوكم إلى الحق ويوضحون لكم مراده منكم ويبينون لكم حججه سبحانه وتعالى عليكم، فادعوه خوفا وطمعا، أي أخلصوا له الدعاء والعمل ولا تشركوا في عملكم شيئا، أي لا تجعلوا في عملكم مرادا آخر من آلهة أو من بشر أو من مصلحة، وليكن ما يكون منكم في ذلك خوفا من عقابه. أنتم تطمعون في رحمته وتخافون من عقابه، ولهذا المؤمن دائما يسير إلى الله كالطائر بجناحين، الرجاء والخوف، الرجاء في رحمة الله والخوف من عذابه وعقابه سبحانه وتعالى. ومن كان دعاؤه على غير ذلك فهو بالآخرة من المكذبين، لأن من لم يخف عقاب الله ومن لم يرجو ثوابه فإنه لا يبالي ما صدر منه أيجلب له نفعا أو سخطا، رضاء أم غيره. إن رحمة الله قريب من المحسنين، أي إن ثواب الله الذي وعد به المحسنين من عباده على إحسانهم في الدنيا هو قريب منهم، وذلك هو رحمة الله سبحانه وتعالى، لأنه ليس بينهم وبين أن يصلوا ويصيروا إلى تلك الرحمة وما أعد الله لهم من كرامته إلا أن تفارق أرواحهم ذواتهم أو أجسادهم، أي أن حصول الرحمة هو مضمون قطعا، كما قال في حديث، كان واحد الحديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول فيه: من قال دبر كل صلاة، أي من قرأ دبر كل صلاة آية الكرسي 40 ليلة، غير 40 مرة متتابعة، لم يبق بينه وبين الجنة إلا الموت، أي إلا أن تفارق روحه جسده. وكذلك هنا إن رحمة الله قال إن رحمة الله قريب من المؤمنين، أي إنها قريبة جدا منهم، لا يفرقها أو لا يفصلها عن المؤمن إلا الموت، لأن الرحمة هي في الآخرة وهي الجنة، ولن ينالها إلا إذا مات وانتقل من دار الدنيا إلى دار الآخرة. هناك أيضا نقطة لا بد أن نفسرها ولا بد أن نتكلم عنها، وهي قول الله تعالى: إن رحمة الله قريب من المحسنين، ولم يقل سبحانه وتعالى قريبة، لأن إذا بغينا نشوف ظاهر اللغة الرحمة مؤنث، فإذا ربما كان خص يتقال إن رحمة الله قريبة من المحسنين، والله قال إن رحمة الله قريب ولم يقل قريبة. وذلك علاش؟ المعنى في هذا التذكير لأنه ذكر هو من خبر الرحمة، والرحمة مؤنثة، وأريد به القرب في الوقت لا في النسب، والأوقات بذلك المعنى إذا وقعت أخبارا للأسماء. الأعراب في لغة العرب أجروها مجرى الحال، والحال دائما يكون هكذا، فوحدتها مع الواحد والاثنين والجميع، وذكرتها مع المؤنث، فقالوا كرامة الله بعيد من فلان وهي قريب من فلان، كبحال يقول هند قريب منا. والله أعلم.